بسم الله الرحمن الرحيم. المحاضرة السادسة في مادة Workshop and Technical Reports موجهة إلى طلبة المعاهد الفنية الصحية السنة الثانية، شعبة فن صيانة أجهزة، شابتر 3، مهندس مجدي يونس. موضوع المحاضرة الأوكسي أسيتيلين ويلدنج. احنا أول طريقة اتكلمنا فيها كانت الأرك ويلدنج، ودي تاني طريقة بتعتمد على الأكسجين والأسيتيلين بخلط بنسب معينة، بحيث ان انا اعمل لهب، واللهب ده قادر على انه يعمل نفس الاكشن بتاع الارك، بحيث ان احنا نعمل اسالة او تسييح للمعدن او المعدنين اللي هيتلحموا ببعض. فهذه الطريقة بيتمزج الاكسجين او الاسيتيلين بنسب معينة، وبتوصل درجة الحرارة الى درجة كافية الى بتوضع على تورش او على مسدس حقن. درجة الحرارة دي بتوصل ل 3300 درجة مئوية، قادرة على it can be melt most the ferrous and non-ferrous metal بنفس الطريقة. لازم هنا بنحتاج فيلر ميتال عشان نعمل slightly for grating strength joint، واللحام يبقى لحام متماسك وقوي. هنا بنلاقي فيه اسطوانتين، اسطوانة للأكسجين واسطوانة للأسيتيلين، والاسطوانتين متشابهين في التركيب طبعا والبنية، وبيطلع من كل واحدة هوز او خرطوم، والخرطوم دوت بيتصل بمسدس. المسدس ده عليه طبعا صمامات لنسبة الاكسجين ونسبة تزويد ده وتزويد دوت، وبيطلع اللهب، واللهب ده بيتسلط على نقطة اللحام مع الفيلنج ميتال، بحيث ان النقطة تطلع زي اصل المعدنين الاتنين بواحد اتنين تلاتة كده. اول الشكلين متماثلين تقريبا، اللي بيبقى فيه عندنا الهوز والريجوليتور والبريشر جيج، كل واحدة فيهم عليها الكلام ده، والريجوليتور للاكسجين والريجوليتور للاسيتيلين والبريشر جيج لكلاهما برضو، والفالفز لكلاهما، لحد ما بنصل الى النقطة 19 و20، واحدة خاصة بصمام للأسيتيلين، واحدة خاصة بفالف للأكسجين. وبعدين بنروح للويلدنج تورش اللي هو المسدس الرئيسي، وبنروح للتيب بتاعة التورش اللي هي النقطة الأخيرة، ويبقى فيه في الآخر الفليم، والفليم ده اللي بيتسلط على نقطة اللحام. جاز بريشر ريجوليتورز، العناصر بتاعه هذه الجزئيه بقى. الجاز بريشر ريجوليتور هنا او المنظم هنا شغلته انه يظبط نسبه الغاز سواء للاكسجين او للاسيتيلين. البريشر ريجوليتور هنا بيتوصل بين السلندر والهوز، وهنا في اتنين في الحقيقه فالف، يعني في اتنين ريجوليتور، واحد يبين الضغط بتاع الاسطوانة، والتاني يتحكم في النسبة اللي طالعة، لان انا عايز ابقى عارف الاسطوانة فيها ايه، وباخد جزء منه عشان ابقى عارف نسبة الخلط بتاعتي ايه شكلها. فكلاهما فيه صمامين، احد الصمامين يعني كل طرف فيه 2 جيج، احدهم عداد لقراية ضغط الاسطوانة، ثم عداد للنسبة اللي انا واخدها من هذه الاسطوانة، على اساس ان نسبة الخلط ساعات بيشتغلوا بنسبة 1:1، او عايز يزود نسبة حاجة الى حاجة، فيبقى قدام الفن اللحام معاه الريجوليتورز يشتغل بيها. الويلدنج تورش هو عبارة عن مسارين، مسار احدهما للاسيتيلين والاخر للاكسجين، وكل واحد له نيدل فالف للتحكم في نسبة المرور بتاعة الغاز، وبيتقابلوا الغازين الاثنين في ميكسنج تشامبر، وبعدين يطلعوا لحد التب، وبعدين من التب الى يكونوا الفليم. طبعا دول لما بيتقابلوا بيشتعلوا، يعني مجرد انهم يتقابلوا بيشتعلوا الغازين الاثنين دول. في تو بيزك تايب اوف ويلدنج تورش، في بوزيتيف بريشر، ده بيعتبر ميديوم او في تساوي النسبتين الاثنين، او فيه اللو بريشر، وده بيبقى اقل من الثاني في النسب بتاعته. الويلدنج تورش برضو تبعه هنا بنلاقي الهوز بايب. البايب ده عبارة عن طبعا خرطوم يتحمل الضغط، وتحمل الضغط هنا، والالوان هنا الكالر كودنج هنا مهمة، الاحمر للاسيتيلين والاخضر للاكسجين،
بيبقى في عرف طبعا، الصناعيه بتوع اللحام عارفين هذا الكلام. الفيلر رود لازم ممكن برضو يبقى بيه او بدونه، زي ما قلنا في الارك برضو. when welding with a filler rod it should be held approximately 900 to the welding tip. Filler rod have the same or nearly the same chemical composition of the base metal. بيبقى من نفس نوعية بيملأ المادة الملأة، لأن لما بيسيح بيبقى فيه نقط اللحام عشان تبقى قوية، يبقى بيستخدم من نفس مادة اللحام. Most filler rod for gas welding also contain the oxidizer to control the oxygen content of the weld ball. بيبقى فيها معاها حاجه زي الفلاكس كده، حاجه زي الفلاكس او زي لما بنحط الفلاكس في القصدير في اللحام، بيبقى حاجه تعمل اكسده عشان تعمل نقطه لحام عاليه. الاكسيد طبعا يتطاير وتبقى الماده نفسها. فلاكس ار يوزد ان جاز ويلدنج تو ريموف ذا اوكسايد فيلم. طبقه الاكسيد اللي ممكن تتكون تتسحب من هنا، تبقاش موجوده. and to maintain a clean surface، ويخلي سطح بلا شوائب او بلا اي طبقه مؤكسده من ماده اللحام. يعني حديدوز ما يبقاش فيه اكسيد حديدوز مثلا كده، او حديد ما يبقاش فيه اكسيد حديدوز. there are usually for gas welding بيستخدم بقى في الالومنيوم والستانلس ستيل والكاست ايرن، حديد الزهر والسيليكون برونز. يعني في اكتر من ماده، وممكن نحاس برضو. they are available in the market in the form of dry powder وبيست and thin solution. بعد كده resistance welding. resistance welding هنا اللحام بالمقاومه. يعني ايه اللحام بالمقاومه؟ اللحام بالمقاومه كل لما بنتعامل مع ماده ونسخنها، بيبقى الماده دي بيمر فيها تيار معين، بيمر فيها تيار كهربي. التيار الكهربي اللي بيمر ده الماده لها مقاومه، فالباور بتساوي الاي تربيع في ار. دي الباور. لما اقول الطاقه هنا طاقه كهربيه هي تكافئ الطاقه الحراريه اللي طالعه، فالاتش هتساوي الاي تربيع في ار. دي البي. ولو ضربناها في التي اللي هو الزمن التسخين دهوت، او الزمن المكوس بتاع التيار ده على النقطه في اللحام، هيبقى الاتش اللي بتناظر الانرجي بتساوي الاي تربيع في ار بالجول. وهنش اتش هنا درجه حراره بس معبر عنها بالجول. وهنا هو كميه التيار اللي بيمر، دي بتبقى كميه كبيره جدا جدا. وطبعا الماده صغيره، طبعا التيار كبير ومضروب في 2 كمان، يبقى هنا الباور عاليه جدا مهما صغرت المقاومه. فدي الفكره العامه. مرور تيار واعتمادا على ماده على مقاومه الماده اللي بتتلحم، فالطاقه اللي موجوده فيها بتساوي الاي تربيع في ار في تي اللي هو زمن التيار ده قاعد قد ايه، اللي هو تيار الميلتنج تايم. انواع اللحام بهذه الطريقه، في عندنا لحامين اللي بيسميه لحام البونطه او السبوت ويلدنج او سيم ويلدنج. لحام البونطه عباره عن بتحطوا المادتين مع بعض وتمرر تيار، ويبقى فيه ضغط معين في النقطه اللي هيتم فيها اللحام، ويمر تيار معين لتايم معين، النقطتين يمسكوا بعض كما لو كانوا نقطه، يعني بنفس درجه التماسك بتاعه الماده الاصليه. ده بتعتمد على 2 الكترود، واحد ثابت والتاني بيتحرك على دراع معين عشان يجيب الشغله اللي يقربها من بعضها. وبيمر تيار كهربي عن طريق ترانسفورمر، والترانسفورمر ده كرنت ترانسفورمر بيعلي التيار. وفي ميكانيكال فورس طبعا، لازم ان المادتين دول اثناء اللحام يبقوا ماسكين بعض تماما ويبقوا مضغوطين على بعض تماما، على اساس ان ما يحصلش سبارك او ما يحصلش فيه. انت بتلحم يبقى لازم النقطتين يتلامسوا. التلامس ده هو تلامس، لان البونطه هتعمل عباره عن تسييح للمنطقه الاولى والمنطقه الثانيه، ويتلامسوا مع بعض بالميلتنج بوينت. هيبقى ايه؟ بقت نقطه واحده، يعني مسكوا بعض كانهم حاجه واحده. والرسم بيبين حاجه زي كده. يمكن النقطه الحمراء ديت هي نقطه الميلتنج. بتلاقي الشريحتين الاثنين دول بيبقى فيه قطبين او 2 الكترود، اللي هو اللون البرتقاني او الاصفر. التيار الكهربي جاي فيهم من فوق ومن تحت، يعني دايره كهربائيه مغلقه، بحيث ان التيار الكهربي المارر هنا المعدنين بطبيعتهم موصلين كهربيا، فالتيار الكهربي مارر ودايره دي دايره مغلقه،
فنقطة اللحام. بعد كده بيكون عندنا خطوات اللحام بهذه الطريقة. في عندنا 4 خطوات. في سكويز تايم، هو التايم ريكوايرد فور الكترود، ده الاينمنت تايم، ده ظبط الشغلتين على بعض او القطعتين اللي هيتلحموا ببعض، وده تجهيز قبل اللحام، تثبيت المنطقة والنقطة واللحام اللي هيحصل فين. وبعد كده الوقت التاني اللي هو الويلدنج تايم، يمر تايم لمدة قد ايه، ده وقت اللحام بقى اللي داخل فيه الباور. وبعد كده الهولدنج تايم، ده ضغط بعد اللحام، بعد مرور التيار وانقطاع التيار يمر ضغط، يبقى في ضغط، في فورس تبقى قد ايه، تاخد تايم قد ايه، دوام الضغط بعد زوال التيار الكهربي، ده بنسميه الهولدنج تايم. وبعد كده فيه الريليس تايم او الاوف تايم، ان يبقى فيه يترفع الضغط تمهيدا للمرحلة التالية. هذا اللحام بيستخدم في حاجات كتيرة، البريكس مثلا والسقالات، بيستخدم للشرايح الكبيرة او الاحجام الكبيرة من الستيل، ممكن 12.5 ملي، يعني حوالي سنتي وربع، الشرايح الكبيرة بهذا الشكل، او 2 or more شيت، يعني اكتر من شيت من المعدن هيتلحموا ببعضهم، ممكن يبقى بنطة واخدة 3-4 حاجات مع بعض، او كونتينرز اند بوكسز اللي هي الحاويات والصناديق الكبيرة والكلام ده، فممكن ده كله يستخدم لسبوت ويلدنج. الريزيستنس ويلدنج، ريزيستنس سيم ويلدنج هو زي السبوت، بس هنا بيبقى فيه سيركولار الكترود اللي العلوي بيبقى دائري، وبيبقى فيه موتور بيدوره، بحيث ان انا بعمل اكتر من بنطه، يعني والبنط دي بتبقى اوفرلاب او متداخله، يعني كأن بنط جنب بعضها البعض. فالسيم ويلدنج السيميلر زي السبوت ويلدنج بالظبط، فيما عدا ان السيركولار رولر الكترود او رولينج الكترود ار يوزد تو بروديوس كونتينوس اير تايت سيم اوف اوفرلابنج ويلد، يعني في تداخل في السبوتس، بحيث ان يبقى حتى ممكن يستخدم في خزانات الميه او حاجات زي كده، بحيث ان يبقى مانع للتسريب. والشكل ده بيقول الكلام ده، ان فيه ترانسفورمر، والترانسفورمر ده طالع منه تيار كهربي، والتيار الكهربي ده رايح على التو الكترود، والتو الكترود فيه فورس عليهم، والشغلتين الاثنين بالسحب مع دوران الشغله. لو لاحظنا الخط الاسود ده هو خط اللحام، ان السبوتس متداخله متواصله، كاني بلحم شريط متصل من اللحام، مش سبوت واحده في مكان واحد او متباعده، لا كانها محصله بعضها، لان نفترض ان انا بعدت شويه وبلحم، ما هي النقطة اللي ساحت حصلت النقطة اللي كانت سابقاها، والنقطة اللي ساحت حصلت النقطة اللي كانت سابقاها، فكأن هنا اللحام بيبقى كونتينوس، كأنه كونتينوس. الابليكيشن فور ميكنج ليك بروف جوينت ان فيول تانك، حاجات اللي هي خزان البنزين وخزان الزيت بتاع العربية في العربيات مثلا، ده مانع للتسرب طبعا، هو مش هيسمح بالتسرب، فده من يستخدم في هذا النوع. except for copper and high copper alloy الميتال كان بي سيم ويلدد يوزد، يعني ممكن يستخدم في حاجات اللي هي الايه، ما عدا الايه الكبر الوي والنحاس، ممكن يستخدم في اكتر من حاجه زي كده. it is also used for making flange اللي هي لحام الحواف، او في الووتر تايت تانكات الميه، او الشفه، لحام الشفه اللي هي بيسموها الشفه دي اللي هي زي الفلانشه كده، بيعمل فلانشه على ماسوره او كلام زي كده، على اساس تبقى مانعه للتسريب، فدي كله ممكن يستخدم هذا النوع من اللحام. شكرا.